اخوان اعتبروني انا كاين شي دولة اخرى ماشي المغرب، ماشي المغرب هادي. تصوروا دابا واحد المهم اش نقول سميتو grande surface. ها انتم عرفتوا بان سيدنا الله ينصرو قال لك تم الغاء شعيرة العيد، والوزارة الداخلية قالت يعني دارت واحد هذا واحد البلاغ بانها باش تحيد مراسيم ديال الاعياد من بيع الفخار وداكشي كامل راكم عارفين. وعلاش هاد المتجر الكبير المعروف على الصعيد الوطني؟ شوفوا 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 يا عباد الله، شوفوا يلا ديالاش هادو دابا، علاش يلا اش هاد التناقض دابا؟ واش هذا خاص غير الناس الاغنياء زعما اللي غادي يعيدوا ولا كيفاش؟ هانتوما هاد ال rayon هذا عامر بهادشي. هادو الحاج حبسوا العيد وين كيبيعوا لنا هادشي هنا، ما فهمت انا والو. العام من الكزار حتى هو ولا غالي. في الحقيقة ما خصهاش يتباع كاع هنايا. تعمل الكزار ما نشري والو. لا حتى هادشي ما خصوش يتباع كاع. يا انت ماشي من المقاطعين. انا عاجبني الحال في الحقيقة. الله يستر الله يستر. يلا اخوان يلا انتم الجناوه، يلا المقده ها انتم، يلا شفتوا اللي ماشي تنزل. يلا ها هما ديال هادو الاخوان، شفتوهم؟ يلا شفتوهم؟ باغي نبدا شي مواسوات. المهم عاود هذا الموضوع، بما انه تم الغاء شعيرة الذبيحة من طرف صاحب الجلاله، يعني من الواجب على الناس اللي كيبيعوا هاد المستلزمات يحبسوا علينا هادشي هذا. Ce que ça veut dire بانه الناس الاغنياء والاثرياء هما اللي غادي يعيدوا ولا كيفاش؟ ال high class. فهمتش انا كيفاش زعما كيبيعوا هادشي هنا les grandes surfaces. شكون اللي كيجي المارشي راكم عارفين. واحد الحاجة، شفتوها انتم، يلا شاهدوا يلا. حتى ال pauvre عندك الله. شوف المهم اللي بغى يعيد بصحته، اللي عنده باش بصحته، ما عندنا ما ندير، الفقير عنده الله. المهم يعيدوا بلاصتنا ماشي مشكل. هادي المهم هذه رسالة وخلاص. بان لي هذه الملاحظة بغيت نشاركها معكم، كيف يعقل أنه السلطات كتمنع مراسم ديال هادشي ديال العيد وهادشي في الأسواق الشعبية وهادشي كامل، ونجيو حتى لواحد grande surface بدون ذكر اسمه بطبيعة الحال. أنا بغيت نشارككم معكم هذه الملاحظة وشاركوني الآراء ديالكم الإخوان. يلا هادشي اللي كاين.